أوه، ما لك يا بدر؟ لا تزعجني، لا تزعجني، سأعطس. تعطس؟ نعم. لكن كيف تعطس وليس عندك منديل؟ صح. لا تعطس بدون منديل. إذا وجدت منديل يا أنيس نعم. سأعطس. اسمع يا بدر، اسمع، انتظر، لا تحركني. سأحضر لك منديلا، انتظر لحظة، سأعود فورا، لا تتحرك أبدا. سأعطس. أسرع، سأعطس. يا أنيس أسرع. حسنا، اعطس. لحظة. هذا منديل، لحظة. أنا أحمل المنديل. اعطس في المنديل. سأعطس جيد، الآن. يظهر أنها لحظة. عطسة قوية، أليس كذلك؟ سأعطس. نعم، خذ حريتك. هات المنديل. حسنا، اعطس. اعطس. لا صادق. اعطس. لا. الحمد لله. نعم، يرحمك الله، شكرا. باد، ما هذا يا باد؟ ماما، هذا أنفك هنا، يظهر أنك فقدت أنفك. ها؟ أنيس، نعم. اعمل معروف. ماذا تريد؟ وطئ صوتك. نعم. ضع في مكانه. طبعا يا باد، جيد. أنت صديقي. صح. هذا ما نسميه صداقة. جيد. سأوجه أنفك إلى مكانه. شكرا. نعم. أرجعه إلى مكانه. طبعا يا باد. حسنا. انحني. أها. ما رأيك الآن يا باد؟ أنيس، هذا ليس مكان أنفي. انظر ما أجملك، منظرك جميل جدا. لا. أنت لا تصدق لا هذا. أراه بعيني اليسرى. حسنا. نعم. والآن نعم. ضع أنفي في مكانه الصحيح. حسنا، استعد. ولا تمزح. انزل، اهبط قليلا. نعم، أكثر. هذا عظيم. والآن ما رأيك؟ أليس هذا جميلا؟ هذا ممتاز جدا يا أنيس. حسنا، كفى ضعه تحت مكانه. صحيح. تحت. كلامك صحيح يا بدر، شكله مضحك جدا. أرجوك يا أنيس، ضعه تحت. حسنا، سأحاول. حاول. استعد. في مكانه جيد. الصحيح. والآن انظر، هذا هو مكانه كما طلب. ما رأيك؟ أنيس، آخر مرة، ضعه في مكانه الصحيح. لا تضحك علي. انزل رأسك يا بدر. أنيس، انزله تحت. ضعه فوق الفم يا أنيس. أنت تعرف صح. مكانه، لا تضحك نعم علي. أعرف. إذا حسنا، ضعه. لحظة. هذا أرجوك. مكانه. هذا هو. لحظة. حسنا. ما رأيك؟ ما رأيك؟ هذا عظيم جدا، شكرا. الآن رجع إلى مكانه. لا، هذا حصل. سأعطس مرة أخرى.